أنا داير أرد على شبهة جاب المدعو الرضواني. رحب بي. والمصري الرضواني ده ما بيستحي، ويجي الرضواني الإخواني، ويجي الرضواني الإخواني ما يغرك إنه بيحارب الإخوان المسلمين. فما كل من يحارب الإخوان المسلمين سلفي، وما كل من يتكلم في الإخوان المسلمين ليس بإخواني. في شيوخ بيتكلموا في الإخوان لأنه حكومة بلدهم بتحارب الإخوان، فيتكلم الشيخ في الإخوان سياسة وليس ديانة. أفهم الكلام ده كويس عشان ما تتخدع ساكت. وين دعوتك للتوحيد ذاته؟ ترغي النهار كله، وين التوحيد؟ وين بلدك دي؟ ما ملانا شرك. تكلم في ده، تكلم في الشرك. في النهاية بعد 15 سنة بيطلعك مظاهرات زي ناس أبو إسحاق الحويني ويعقوب وحسان. بعد 30 سنة من التسمي باسم السلف طلعوا كت أخوان مسلمين، وطلعوا الناس في المظاهرات، وطلعوا فوق ركبوا في البرج. أحبوكم في الله، قال للخوارج أحبوكم في الله.